يا قوبسية، العيادات الخارجية رجعت. خبر يظل يفرح برشا عباد، خاصة بعد الاشغال الطويله. قداش دامت هي امنه الشريف مديره المستشفى الجامعي بقابس الاشغال؟ تمت الأشغال في الموعد متاعها، طلقت في جانفي 2025 وفات في 31 ديسمبر. فما برشا ناس déjà ما علمهاش وجت بالصدفة البحته، مش هيك يا عمي؟ جينا على غفلة معناها وبالصدفه معناها كذا نلقوا زوز بيروات معناها تسجيل وزوز قبضات معناها يززوا في الناس في اقرب الاجال. هما بيناتنا حاجة باهيه تفرح، خاصة انه الدولة مش ترتاح من الكري والمواطنين مش يرتاحوا من الاسانسير اللي ديما فاسد في المكان السابق للعيادات الخارجيه، مش هيك يا حاجة؟ قبل كانت برشا معاناة كثيرة في الجيران ده، واحنا تو اليوم فرحانين ان رجعنا عملت لنا العيادات متاعنا بهذا المنظر اللائق. اهل قابس اكتبوا لي شنو هو شهيد انجازات اخرى، فرغوا قلوبكم.